دعوة. شو عم شاي بدل ما تشكي ببلاش. هري هري. احمد. قل بس اسعد. Ben 30'den şu يلا والله hepsi aldı. Ne söyleyeceksiniz ya? كيف قضيت ايامك انت هوني؟ والله الحمد لله، والله يكثر خير. Yani Allah'a şükür. Oraya insanlar çok iyi diyor. Nasıl şimdi buradan gidecek? Üzülüyor mu? Nereye gidecek? انت هلا زعلانه انك رايحه من هون؟ والله زعلان كرمال الاشخاص اللي تعرفنا عليهم هون. وانا بعرف E, çok üzüldüm. Şey söylesin bize, hani burada kaldılar. Hani ülkede tekrar huzur olsa ülkelerine rahmet mi istiyorlar? Neler söyleyecek bize? تحب تضل هوني؟ تحب ترجع على سوريا؟ والله يحب يرجع سوريا، Suriye'ye dönmek istiyor. Ama şimdi savaş diyor. Savaş bitirdikten sonra inşallah dönecek. Peki burada nasıl geçmiş günleri? كيف قضيت ايامك هوني؟ والله الحمد لله. الحمد لله diyor. الحمد لله. Halklar çok iyi diyor. عراقي ما شنغالي ما تشتكي نخوشة أمو بالي خو سوري بوبنا وقا بريها أما ما جيك دور خلينا يعني بشكل لو زحمة حاجز بون مثلا ما نافيا وشتي ولو شيء بس نبدا ما بو شيء دولتها تركيد ممنونة وقال لك مساعدة مرة كرين وسباسيا وانا تكين ومالا وانا. Öğretmen çalıştım burada, kampta. 5 sene oldu buraya geldik. Buraya halklar yani gördük. Çok iyi bir insanlar. Bunlarla yaşadık Türklerden yani. İdarede halklar burada. Hepiniz teşekkür ederiz. Biz size teşekkür ederiz. Siz yani çok iyi insansınız. Çok sevindik buraya da, burada. Ve siz şimdi vedalaştık. كنت ممنون مخيم مديان؟ والله كثير ممنون. صراحة ممنون منكم، ممنون من الإدارة التركية. Yani تعاملونا مثل أهلنا. Aile gibi zaten. Cemî ku nedîtiya û rastî naxweş derkin bes babêje ji destê dewletê de mala tawan ava texsîr nekirîne dano ji me re. Weke mayê jî hikûmeta Tirkî me re texsîr nekiriye û mala wan ava û ne şebê wê û hikûmeta wê û em jî memnûn texsîr nekirîne dano. Em jî memnûn. Cînarê me Sûrî jî bayek dobûn ew ji îro bar kirin belkî tiştê em jî bar bikin. Ne kêf ne destê me de bû. خدي تان هو تبجي من تبجي من مالا خو تبجي من دولة خصم راحت راس مرتاح بون كسيك تعدل روجك منك يوم قال لك مرتاح راس حتى يروج يوم قال لك مرتاح تحسين نقل كيش عمل راس همو كاش راس تشكل مثل حاج بين مثل باقي تهرنو أم هرن هرك مجني إيجار هرك مالنا كنتيو بدي مجمع قدر كم باخذ معنا في جنة تستلم تستلم دولة دي مال توانا. طبعا بدي يروح مخيمنا قسم منه لمرعش وقسم إلى كليس 2. طبعا نحن فرحين كثير بالعناية اللي قايمة فيها تركيا حكومة وشعبا، ونشكر إدارة المخيم على ما قدموه لنا خلال ال5 سنوات الماضية، ونشكر كل القائمين في هذا المخيم على ما بذلوه من جهد وسهر وتعب، ونشكركم جميعا. نشكر إذاعتكم الكريمة التي أتاحت لنا الفرصة أن نعبر عن رأينا، وقد مارسنا حقوقنا بكاملها في هذا المخيم، ونشكركم جميعا، ونحن سعداء أينما كنا على أرض هذا الوطن الكريم والعزيز، إن كنا في مديت أو مرعش أو كليس أو في جميع المخيمات أو ضمن الشعب التركي العزيز والصديق، ونشكركم جميعا. Evet.